بسم الله الرحمن الرحيم. أيها المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحييكم من قناة سلام الإعلامية المباركة، وأرجو لكم سيداتي سادتي مرحبا بكم في هذه الحلقة التي هي أولى حلقات هذا الشهر المبارك، شهر رمضان المعظم، شهر القرآن، شهر الصيام. تقبل الله منا ومنكم الصيام والقيام، إنه على ذلك قدير. أيها الأحباب الكرام، بهذه الإطلالة الرمضانية نحييكم تحية الإسلام الخالدة، وهذه الحلقة 172 بحمده تعالى في برنامج مع اللغة العربية، ولكن سنكرس هذه الحلقة والحلقات القادمات إن شاء الله حتى نعيد معكم عيد الفطر المبارك، متمنين أن يتقبل الله منا ومنكم الصيام والقيام، وأن يرزقنا كذلك طاعته، ويغفر لنا ذنوبنا جميعا. ونسأل الله سبحانه وتعالى في ذلك الوقت أن يعم السلام والأمن والاستقرار ربوع بلادنا الحبيبة إريتريا، والوطن العزيز الثاني كذلك السودان، ودول الجوار، وكذلك الإنسانية عموما، وأن يمن الله سبحانه وتعالى على المسلمين بوحدة وتعاون وتعاضد إن شاء الله. أسأل الله سبحانه وتعالى أيها الأحباب الكرام أن يجزيكم خير الجزاء على هذه المشاهدة. هذا يوم من أيام شهر رمضان المبارك، سواء كان صمنا يوم الجمعة أو يوم السبت أو يوم الأحد. نحن هنا في ميلبورن، دار الإفتاء الإريترية، أو مفتي أستراليا أعلن أن الأول من مارس، اللي هو يوم السبت، أول أيام شهر رمضان المبارك، أعاده الله علينا وعليكم باليمن والخير والبركات. هذا رمضان برضو نصومه خارج البلاد. هذا الرمضان رقم 16، حاسب الله في من كان السبب في ذلك، وكنا نصوم في بلادنا بكل خشوع وإيمان والابتهالات في إريتريا. طبعا شهر رمضان، أنا شهدنا الرمضان في أكثر من بلد، إريتريا والسودان وجمهورية مصر العربية وأستراليا، هذه البلاد التي صمت بها حتى اليوم. من كل تلك البلاد الصيام في رمضان أو الرمضان في إريتريا مختلف تماما، ولذلك له ذلك المذاق وتلك الحلاوة التي والله لم نجدها حتى اليوم دون أي مبالغة. ونبدأ بحوله تعالى بآي من الذكر الحكيم من البقرة التي وردت فيها آيات الصيام. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. الآية 183 إلى 186 من سورة البقرة. أنا إن شاء الله في الحلقات القادمات سأطل عليكم بواحد من الحالتين. إن شاء الله أتمكن أن نستضيف شيوخا يتحدثون عن القرآن، عن الصيام عفوا، وآدابه، وكذلك ربطا بالأوضاع التي يعيشها المسلمون أينما كانوا. ليس ذلك الخطاب التقليدي، الناس صائمون
وكثيرا ما استمعنا إلى آداب الصيام وواجباته وأركانه وهكذا يعني. والخطب يعني برضو يكررون، الخطباء يعني ذات المنهجية في الخطابة وما إلى ذلك. لكن ينبغي أن نوظف ونتناول أوضاعنا مثلا في هذا العصر الذي نعيشه، في المهاجر وفي داخل الوطن، جزء مننا وجزء كبير خارج الوطن العزيز، ونتأثر بأشياء كثيرة يعني. عندما نربط الخطاب الديني سواء كان رمضاني أو غير ذلك ب يعني ظروفنا الحياتية المعاصرة التي نعيشها، فأعتقد في ذلك يعني تأكيد على عالمية هذا الإسلام، وأنه يستوعب كل العصور وكل التغيرات. يعني الخطبة التي كانت تقدم مثلا في مستهل الدعوة الإسلامية في شهر رمضان، أن تقدم بذات المنهجية مثلا بعد فترات من الزمن، أعتقد كأنه نحن نحصر هذا الإسلام وعالميته وتفاعله، والإسلام ده إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها، كل التطورات والأشياء الموجودة وظروفنا والتحديات الموجودة وما إلى ذلك يستوعبها تماما، لأنه إن الدين عند الله الإسلام يعني. ولم يفرط الله سبحانه وتعالى في الكتاب من شيء. فأنا مع الرؤية التي ترى أنه ينبغي أن يكون خطابنا خطاب معاصر. وكثير من العلماء، ما كثير حقيقة، هم قلة في هذا العالم الإسلامي الذي نعيشه، الذين يوظفون الخطاب الديني ويخاطبونك بما تواجه به من تحديات يعني. بمعنى مثلا الإعلام، أنا كرجل إعلامي، الخطاب الإعلامي الذي كان في شهر رمضان في سنوات ما قبل تكنولوجيا المعلومات، ما أظن يصلح الآن أن نخاطب به مع هذا الانفجار المعرفي والمعلوماتي وما إلى ذلك. ولذلك حتى الإعلام لا بد أن تختلف رسالته، يعني تتجدد رسالته، تواكب التحديات. أنا ما أقول التطور، لأنه التطور والأشياء التطوير المسائل هذه شوية فيها خطورة، لكن استيعاب المستجدات، مستجدات الأحداث التي يعيشها العالم الإسلامي يعني كيف نفهم رمضان ونحن كأمة إسلامية؟ يعني الله سبحانه وتعالى أمرنا أن نكون يعني وحدة مترابطة. واذكروا إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار. أن اتجهت إلى الإسلام اليوم تجده كما قال الشاعر منذ مئات السنين، تجده كالطير مقصوصا جناحاه. انظر إلى أمة الإسلام اليوم، انظر إلى فلسطين، انظر إلى السودان، انظر إلى إريتريا، إلى أي مكان فيه حيث انظر إلى المسلمين في إثيوبيا كيف يضطهدون وكيف حقوقهم وما إلى ذلك. فالخطاب الرمضاني الذي يعني جاء من أجل أن تكون حياتنا دوما والحاكمية لله، وصيامنا وقيامنا وصلاتنا وزكاتنا وكل شعيرة من شعائر هذا الدين الحنيف، أن تعالج قضايانا المعاصرة. واحدة من القضايا المعاصرة اللي هي تشتت وتشرذم المسلمين، وأنهم أصبحوا فرقا ونحل. فكيف نوظف الخطاب الديني لنعالج مشكلة التمزق والتفرق الموجود، لنعالج مشكلة الاستسلام للعدو يعني، نعالج إنه كيف نقضي على حاجاتنا بأنفسنا يعني. ولذلك أنا سأجتهد قدر الإمكان أن أستضيف علماء يعالجون هذه القضايا، فإن وجدت ضالتي في أولئك فبها ونعم. وإن كان دعوة الناس من بني جنسنا من الإريتريين بشكل عام، سواء كانوا رجال دين على قلتهم حقيقة يعني، وبالذات عندما نتحدث عن المهيئين للظهور وللحديث وما إلى ذلك، فالمسألة
فيها يعني شيء مما لا نستطيع أن نتحدث عنه. يعني تكاد بالكاد تجد إنسان حتى في مسائل الدين، يعني صحيح يتحدث معك بشكل جميل، وأول ما تطرح له فكرة يا سيدي طيب نستضيفك في برنامج يعمل لك مليون ألف عذر. يعني أنا أثمن وأقدر أولئك الذين يجتهدون، والإنسان الداعية من أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. يعني فالداعية ينبغي أن يكون على أهبة الاستعداد أن يدعو الناس، بالذات لما تدعوه في وسيلة إعلامية ينبغي أن يتفاعل ويلبي الدعوة. نفس الصدود ونفس التراخي الذي نجده في أولئك السياسيين، أولئك يعني الناشطين في المسائل الوطنية وما إلى ذلك. مع الأسف الشديد أنا أحيانا أجده حتى في رجال الدين، فيجيب لك من الأعذار. وطبعا العذر أقول لك أنا والله لا أحب الظهور. كيف لا تحب الظهور؟ في هذا العصر بالمناسبة واحدة من الأشياء التي ينبغي أن نعالجها ويعالجها معنا علماؤنا الأفاضل، يعني من الصعب جدا، وقد يكون أنا ما لا أدخله في الإثم والخطايا والخطيئة وما إلى ذلك، لكن أن تجد رجل دعوة وهو يعني بتوفيق من الله كرس وقته وحياته وقال أنا داعية، وتجده يخطب في مجموعة، يتحدث في منبر، وهكذا أول ما تتحدث إليه كإعلام طوال ينفر يعني. ولذلك أنا أستغرب من رجل دين يدعوه إعلامي ويقول له أنت في أمن وأمان، يعني أن تقول قال الله وقال رسوله يعني وقال المؤمنون وال والرأي الجماعي، يعني الرأي الجمهور يعني، وتطرح إليه وتقول له تحدث. فتستغرب عندما يتعلل ويتعذر تحت حجة أنه لا يحب الظهور. كيف رجل داعية؟ لا، المسألة ما مش ظهور يعني آه، رحم الله امرأ يعني لأن يهدي بك الله رجلا واحدا. الحديث يعني لأن يهدي بك الله رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. والوسائل الإعلامية اليوم هي الوسائل أنت لا تستطيع أن تجاهد اليوم مثلا أن تغزو غزواتنا في هذه الدعوة، يعني غزواتنا يعني فتوحاتنا ومجاهداتنا وجهادنا، أن تدعو تستخدم وسائل عصرك. ولذلك أنا أدعو يعني توظيف الخطاب الإعلامي، توظيف المناسبات الدينية، إلى أن تستوعب هذه الأدوات الجديدة وتستخدمها. وفي هذا الإطار أعود إلى الفكرة، أنا سأجتهد وأحاول أن أتصل هنا وهناك، وقد بدأت حقيقة، لكن لا حتى الآن لم أجد ضالتي، وأسأل الله أن يهيئ لنا من أمرنا رشدا، يعني في أن يقول الناس يأتي العلماء ويتحدثوا. فإن لم أجد أولئك الذين يعني مستعدون أن يتحدثوا في رمضانيات، كيف نوظف هذا الرمضان وهذه الشعيرة لمعالجة جزء من يعني حركتنا اليومية في الحياة يعني. وما أكثر القضايا التي تحتاج إلى معالجات كثيرة لا تنتهي. فإن لم أجد ضالتي فسأدلف إلى حديث من عندي مقرون أن أقف في التفاسير تتحدث عن الآيات القرآنية التي وردت فيها آية الصيام والشيء المرتبط بذلك. سأقرأ مما كتبه الشراح والمفسرون، وشيئا من ذلك برضو من الذكريات في إريتريا أو في مكان آخر، ذكرياتنا عن شهر رمضان المبارك. عفوا. فأرجو منك عزيزي المشاهد وعزيزتي المشاهدة
أن تكونوا جزءا من هذا البرنامج وتساهموا وتتحدثوا واتصلوا علينا في الخاص أو العام. نحن على أتم الاستعداد للحديث معكم في هذا الشهر المبارك. نفتح لكم المجال، وأتمنى كذلك يعني أنه آم، يعني نهتدي إلى ذلك. أيضا ربما إن شاء الله يعني برضو عايز أشوف الأطفال، يعني أحاول إن شاء الله قدر الإمكان من المدرسة الأسبوعية التي أدرس فيها اللغة العربية، والحمد لله سأبحث عن اثنين ثلاثة أربعة من الطلاب تحدثوا لنا في هذا الشهر انطباعهم كيف، والرمضان عندهم في هذه البلاد البعيدة كيف. لو شاركونا ولاة أمورهم نقدم وجهتين يعني أو فكرتين أو رؤيتين. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا في ذلك. ولكن ستكون عموما يعني هذه الحلقات مكرسة خلال شهر رمضان المبارك إلى رمضانيات. وأنا أستعد للتسجيل، فتذكرت مقالات كنت أكتبها منذ فترة في رمضانيات أنا ورمضان. فقلت يعني بما أننا هذه الحلقة المفتتح للرمضانيات، دعوني أقرأ لكم شيئا مما كتبته عن رمضانيات، وهي كانت المقالة الأولى. أقول في مقالتي: لم تولد أيام شهر رمضان في ذاكرتي كالشهر الذي أعيشه اليوم، شهرا للابتهال والقرآن والصلوات والتهجد والعبادة بشكل عام. فقد ظلت في أغوار الوجدان أيام شهر رمضان أيام جنون وشقاوة طفولية، وأحمد للذاكرة أنها تختزن الكثير من مشاهد الطفولة. والله هذا فضل من الله. يعني نحن الظروف التي مررنا بها كان ينبغي أن تمسح ذاكرتنا، لكن فضلا من الله ونعمة ومغفرة ورحمة يعني لا نزال حتى اليوم نتذكر الكثير. وهذا الابتهال فضلا من الله ونعمة ومغفرة ورحمة، يعني هكذا كان يدعو الإريتريون في الداخل. بالمناسبة على هامش الحديث، إنه في أشياء كثيرة كنا نمارسها في إريتريا، دعوات وذكر واستغفار، ونمارسها في أفراحنا وأتراحنا. صحيح حتى لو لم يكن لها مرجع ومرجعية دينية، سواء كان من السلف من الصحابة رضوان الله عليهم، لكن في ما قامت به تلك الأساليب والابتهالات والتمسك بالدين، يعني أنا أراه من الضرورة جدا أن نعود إليها اليوم، لأنه تحت حجة أنه ما واردة ما ذكرت ونقف نقف بس نقول إنه ما ورد فيها حديث وما ذكر في القرآن الكريم، ونغفل رأي الجمهور في مسألة من المسائل، ليس المسائل المحسومة من الدين بالضرورة، لكن كالأذكار والابتهالات وما إلى ذلك. فضلا من الله، فضل من الله ونعمة ومغفرة ورحمة. يعني هذا الرمضان هو فضل من الله ونعمة ومغفرة ورحمة. اللهم صل على سيدنا محمد. نفس الشيء، أشهد أن لا إله إلا الله، استغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. هذه ابتهالات يعني علماءنا وآبائنا وأجدادنا وأخذوها من الدين، من صلب الدين ذاته، ولذلك كانت ابتهالات جميلة. أشهد أن لا إله إلا الله، استغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار، اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا،
اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. والله عندما تسمع هذا الاستغفار، هو سيد الاستغفار. الإسلام ملخص في هذا: أشهد أن لا إله إلا الله، استغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. احنا عايزين شنو؟ ما نعوذ من النار ودايرين الجنة. في النهاية ماذا نبغي المؤمن؟ المؤمن يبتغي أن يجد رحمة الله ويدخل الجنة. هذه غاية كل إنسان مؤمن. وطبعا الدخول إلى الجنة ليس بالأمر السهل. واحدة من الأشياء هذه دي أساليب درج عليها المسلمون في إريتريا. وعندما تسمع المسلمون في المساجد يلهجون، والله حتى أولئك الذين حرفوا شوية خلال العام، يعني ما كانوا ملتزمين وما كانوا يدخل المساجد، ففي هذا الشهر فعلا يعني الشياطين كلهم موصلين، وتلاقي المساجد عن بكرة أبيها ملانة. هذه الأشياء تحبب الرغبة في الإيمان، والناس يعني المسجد تجد فيه رائحة الروح والإيمان والتقوى والابتهال إلى الله، شيئا فشيئا شيئا فشيئا لحد ما. وبالتالي أنا أستغرب جالياتنا الإريترية، وعندما أقول الجالية المسلمة يعني كثير من حاجاتنا اللي كنا نعملها في البلد سبناها تحت ذرايع هذه بدعة وكل بدعة ضلالة. نعم، في بدعة ضلالة، وفي بدعة وكل ضلالة في النار، لكن هنالك بدعة حسنة. وكثير من ممارساتنا التي نمارسها اليوم، أنا لست فقيها ولا عالما، ولكن من المسائل المفهومة من الدين بالضرورة أنه في أشياء كثيرة هي في جوهر بدعة، لكن نمارسها في الإسلام لأنها بدعة حسنة لا تخرجك عن الملة، كاستخدام الميكروفون مثلا، بدعة. أشياء استخدام الجوالات، التكنولوجيا الحديثة دي كلها بدعة، لكن بدعة حسنة. طبعا فيها برضو ممكن تجرك إلى شر أعمالك يعني إذا استخدمتها، هي سلاح ذو حدين يعني. فأي شيء ربنا خلقه يعني يمكن أن توظف التوظيف، إلا ما ذكر أنها حرام فانتهوا فاجتنبوه وما إلى ذلك. المسائل المنصوص عليها بالحرمة واتقاء كالربا والنسيء وكل أنواع الربا وما إلى ذلك، هذه لا تقبل الاجتهاد. لكن غير ذلك يعني هذا الجوال اليوم كله أساليبه كله بدعة، لكن بدعة حسن. تتعلم به القرآن، تسمع به الأحاديث، تتفقه فيه، تسمع أمهات الكتب ممكن تقرأها، مش تقرأها تسمعها وانت ماشي كذلك يعني. هذه كلها بدعة حسنة. ولذلك أنا أدعو بهذه المناسبة جالياتنا، يعني في الأفراح في أشياء كثيرة سابوها، وهي تربطك بدينك، تربطك بثقافتك، تربطك بعاداتك وتقاليدك. الدين ليس عادة ولا تقاليد، الدين التزام، أفعل ولا تفعل يعني، أوامر تنضبط بها. لكن في حاجات أهلنا كانوا يعملوها عدا تلك الخرافات في طبعا خروج في شطط يعني، هذاك لا، ليس مقبول يعني، وشطحات يعني تخرجك حتى من الملة يعني. لكن المنضبط فيما يمكن أن يهذب أخلاقك ويتركك كأنك أنت فعلا أنت رجل لك قيمة في الحياة، وتعترف بدينك وما إلى ذلك، وفي نفس الوقت تلتزم، ويقدمك أنموذج إلى العالم غير المسلم يعني. نحن الآن في هذه البلاد البعيدة على سبيل المثال، نحن رسل يعني، سلوكنا كله يعبر عن ديننا. ولذلك أنا أقول برضو في ابتهالات وفي أذكار كنا بنعملها في الأفراح والأتراح وما إلى ذلك، خليناها تحت وما تقول له دليلك إيش؟ ما عنده دليل يعني. فأنا أقول بهذه المناسبة الدعوات والابتهالات، منها على سبيل المثال الذي ذكرته: فضلا من الله ونعمة ومغفرة ورحمة، سبحان الملك القدوس، سبحان الملك المعبود، سبوح قدوس
ربنا رب الملائكة والروح. أنا ما سمعتها إلا في إريتريا. سبحان الملك القدوس، سبحان الملك المعبود، سبوح قدوس ربنا رب الملائكة والروح. يا أخي، تطمئن وقلبك يلين وتشعر في جواك شيئا يتنزل عليك. فأيها الناس، عودوا إلى ما لم يكن منصوص عليه بالحرمة، عودوا إلى حاجاتكم القديمة. يعني ما الذي يمنع بعد الصلاة المفروضة، الصلاة المكتوبة، وتؤدي وتذكر وتدعو وتقول آمين؟ يا نحن في بلوى، في قضايا ما قادرين نحلها، لا سياسيا ولا فكريا ولا ثوريا ولا نضاليا وما إلى ذلك، إلا أن يتغمدنا الله بواسع رحمته. فندعو دعوة جماعية: آمين. اللهم بدل حالنا من هذا الحال البائس إلى حال أنت أعلم به منا يا رب. كم من أخواننا وأهلنا في معسكرات اللجوء، حتى دول العالم، في مصر، في إثيوبيا، في اليمن، في السودان. يعني الظروف صعبة جدا، ولذلك ندعو، وندعو إلى المرضى، وندعو كذلك إلى السجناء تحت الأنقاض وتحت الأرض، أن نفرج عنهم الدعوات الجماعية. آمين يا رب، سهل أمورا. ففي أشياء كثيرة يعني ينبغي أن نعود إليها، واحدة منها هذه الابتهالات الرمضانية. وأقول في أحمد للذاكرة أنها تختزن الكثير من مشاهد الطفولة، رغم طفوح فجوات ونتوءات عديدة على جذرها طوال سني العمر. والأعمار تمشي وما ذهب من العمر لا يعود. كان قدر جيلنا أن لا يعيش طفولة عادية راسخة في خطواتها كما عاشها أقراننا في بقاع الكون. نحن جيل الشتات، جيل الشتات. أبونا تنكب اللجوء، نحن تنكبنا اللجوء، ثم أطفالنا، 3 أجيال مما شهدناه نحن. وبهذه المناسبة والله وأنا خارج من إريتريا 2008 أصحي بنتي، ماشيين إلى موقف الأتوبيس لنركب الأتوبيس، ونقول أسمرة إلى لقاء، ونتلفت إليها. تذكر هنا حديث المصطفى صلى الله عليه وسلم وهو يخرج من مكة: لولا أهلك لما خرجت. يعني والله قلت في نفسي ذلك. يعني فأصحي بنتي كان عمرها 4 سنين، 2008، وصحيها الساعة 4 صباحا عشان يجي بتاع التاكس واقف برا عشان نمشي الموقف بتاعت الأتوبيس. فطوالي قلت هذه الحالة، أبي لجأ وأنا لجأت، والآن بنتي برضو صحيح عشان تركب معي. وخرجنا حاسر الرأس. فنحن جيل لم يستمتع بحياته، على الرغم مما عندنا من الصحة ومن الاستقرار، لكن في مجملة أنا أتمنى هذا العمر أن أقضيه في هذا المسجد، مسجد الخلفاء الراشدين، ومسجد الشيخ عبد القادر الجيلاني، ومسجد أغرداد، ومسجد يعني عمر بن عبد العزيز، مسجد عمر بن الخطاب، ومسجد خالد بن الوليد، ومسجد عثمان بن عفان، وهذا المسجد الخلفاء الراشدين، وكل مساجد بلادنا الحبيبة. نتمنى أن هذه أماكننا الطبيعية، وليس كما نعيش اليوم. تذهب 3 4 5 كيلو لتصلي صلاة جماعة يعني، وأحيانا تذهب أكثر من ذلك يعني. فهذه الغربة سامح الله من كان السبب فيها يعني. فغيرنا عزيز المشاهد، غير جيلنا يغادر فترة طفولته وهو على وعي تام. والله في طفولة انسربت من بين أيدينا، ما عارفين راحت كيف يعني.
وربما تقام على أعراف منازله نصب الاحتفالات والمسرات، ما أجملها عتبات ميعة الصبا وعنفوان الشباب إذا كانت لحظة التخطي ملونة. أنت تعيش وتقول يا أخي فترة كذا وفترة كذا. نحن لا نتذكر إلا مآسينا، لا تسل عن أنسابنا ولا عن أمانينا، وسل نسيم الصبا يخبرك عن مآسينا. هذه قصيدة كتبت بدايات الشعر يعني، ربما 80 يعني. في السودان طبعا يقول لك أنت جنسك شنو، جنسك شنو. فأنا قلت لا تسل عن أنسابنا ولا عن أمانينا، وسل نسيم الصبا. نسيم الصبا اللي يجيك الهواء الجاي من الشرق، والشرق بالنسبة لنا من إريتريا يعني شرق السودان، من يخبرك عن مآسينا. والله لا أتذكر إلا هذا البيت، هي كانت قصيدة طويلة، الباقي تبخر ما أتذكر ولا ما مكتوب عندي يعني. وكان فيها شيء من التعثر ويعني الخلل في الشعر، يعني هي البدايات يعني. طفولتنا عزيزي المشاهد تربعت على كنف الريح، تنتقل من مكان سرقت فيه براءتها إلى مكان وجدت فيه عثراتها. شفت التناقض هذا كيف؟ وهي مجبورة على المعايشة. طفولتنا كانت مجبرة عن تعيش ذلك الواقع. تجد الطفل فينا يتلفت دوما كلما ذكر المكان. طبعا نحن غردات طوال نصحى، كرن نصحى، تسنين أسمر، الدقيح دكم حري وهكذا. فبقينا أحلامنا ذاته بقت أحلام فيها الهوس يعني، فيها الهلوسة يعني، نتيجة يعني في شيء في الداخل ما أخذنا منه درجة التشبع، لكنه لا يعرف من تلك الذكرى غير اليسير، أو هي أضغاث أحلام تبعثرت بين تلافيف الذكرى بلا ترتيب زماني ولا تعلق مكاني في أغلب الأحوال. ورغم أن صرختي الأولى في الحياة كانت بحي جزابرهانو على سبيل المثال، في هذه المدينة كانت بحي جزابرهانو العريق بأسمرة. واحد إذا قال لك أنا من جزابرهانو في أسمرة لا تسأله، هي الدمغة أسمراوية. أنا ما أقول المناطق الأخرى هي ليست أسمراوية، لكن جزابرانو تعتبر هي المصنع بتاع الأزمارينو كمان. إلا أنني لا أتذكر من مشاهد الحي الرمضاني إلا قدوم الشهر وضجة الحراك في المنزل، خاصة وقت الأصيل، حيث رائحة السمبوسة واللقيمات والمشبك. المشبك يعني مشبك يعني بتاع متشابكة هكذا، واللقيمات من اللقيمات يعني قلنا صلبة يعني. فرائحة الزيت المغلي الأصيل يعني، وأي طفل طبعا يتذكر ذلك، رائحة الزيت المغلي والمعجنات تسبح في بحره اللهيب. اللهم إنا نعوذ بك من ذلك، لهب دم مشكلة. وتواجد الوالد شريف رحمة الله عليه طوال الشهر الفضيل معنا في العاصمة أسمرة. والدنا رحمة الله عليه كان تاجرا بين أغردات وأسمرة يعمل بالتجارة، فشهر رمضان المبارك إجازة سنوية يقيم في هذه المدينة أسمرة، وذهابا وإيابا إلى مسجد الخلفاء الراشدين هناك، حيث حلقات الذكر ليس كما هي الآن عزيزي المشاهد. الشيخ الدمرداش يقدم شيئا من علومه، العالم المصري رحمة الله عليه، ثم يقدم الشيخ حامد عبد الهادي بشير رحمة الله عليه شيئا من ذلك، وأحيانا برضو يقدم الشيخ عبد الله الزوز مؤسس ومدير معهد أغردات الدين الإسلامي وعلماء كثر، والشيخ محمود شلتوت رحمة الله عليه أحد علماء العاصمة الإريترية أسمرة، والشيخ عثمان صالح، وشيوخ كثر يتبارون ويقدمون دروسهم وعلومهم، والقادمون من مصر العربية كذلك.
حتى في ذلك العهد. فالوالد وجيله يعني ناس تستمع، فقهاء وعلماء. إن حدثوك في القرآن ظننتم أنهم خريجو الأزهر الشريف، وإن حدثوك في الأحاديث النبوية هكذا برضو يبهروك يعني. وهم الذين لم يتلقوا التعليم كثير، إلا أنهم تعلموا في تلك المساجد بالذات في شهر الصيام والقيام، وحفظوا الكثير من سور القصار والأحاديث النبوية، وتعرفوا على السيرة النبوية العطرة والصحابة رضوان الله عليهم، ويحدثوك عن الغزوات والفتوحات الإسلامية كما لو أنهم امتحنوا عليها. والله نحن لا نتذكر مما كان يتذكرون. أنا سألت الوالد ذات يوم فقلت له والدي ما درس يعني، رحمة الله عليه، لكنه كان رجل في مقام العلماء حقيقة يعني، وجيله كان هكذا. فقلت له والدي من أين لك هذا القرآن، حفظ في القرآن سور كثيرة. فأنا أتحفظ الكلمة التي قالها لي بلغة التجريت يعني. يعني يعني بمعنى يا غافل يعني. لمن يدرك التجريت يضحك معانا. فقال لي هي كم هي الصلوات الخمس، كم هي الصلوات المفروضة علينا؟ قال. قلت له خمس. كم منها جهريات وكم منها سرية؟ شوف يعني الحكمة في حكمة المؤمن يعني. قلت له اثنين سر والثلاثة جهريات. قال لماذا؟ هل تفتكر انه الله سبحانه وتعالى يعني عمل الثلاثة جهرا ساكت كده يعني؟ قلت له حكمة يعلمها الله طبعا، وهذا فرض يعني. قال لي لأن في علمه انه في ناس زينا كده سيتعلمون القرآن ويتعلمون دينهم من خلال الصلوات الجهرية. والله توقفت أنا الوقت ذاك لما كنت أسأل الوالد، أنا في الثانوية مثلا، ثانوية. قلت له فوقع في كلامه في ذهني. قال لي من الصلوات، أنا حفظت هذه الآيات كلها من الصلوات الجهرية. وكان يعني روادا للمسجد والحمد لله. ذات يوم جاءني في أسمرة فقلت له، فأشفقت عليه، أنا كنت وسط المدينة وهو عنده ذكريات مع هذا الجامع العريق، فيذهب من قلبكم بشتاته يعني الشارع الرئيسي إلى مسجد الخلفاء الراشدين. فأشفقت عليه فقلت له يا بابا ما لك لا تصلي في البيت يعني، سيما أنني كنت ساكن في عمارة فيها 3 أدوار، فكنت في نهاية الدور يعني، وما طبعا ما في ليفت ولا حاجة. أسانسير ما في يعني في البلد. أشفقت عليه نازل وطالع وكده، وشوف الرجل يعني. أولئك كانوا مؤمنين لأنه كانوا يرتادون المساجد. فقلت له ما تصلي في البيت يا بابا. وفي مسجد الشيخ عبد القادر الجيلاني شوية مسافة، لكنه كان يذهب إلى هذا المسجد، مسجد الخلفاء الراشدين، يعني يمشي حاجة بتاعت 20 25 دقيقة يعني بالراحة كده وإيده. فقال لي أتريدني في نهاية عمري أن أصلي في البيت يا أحمد؟ يا الله. هذا المسجد يعني مكانته عندنا كبيرة. في ذلك المسجد أنا تعلمت وحفظت وتفقهت وعرفت ديني وإيماني ورسالتي في الحياة وهكذا. فقال لي، قلت له يا أخي في ضرورة يعني أحيانا لما يكون حتى يعني العلماء والصحابة كانوا يصلوا في بيوتهم يعني برضو وهكذا. دار استدرج في الكلام. فقال لي أولئك الذين صلوا في بيوتهم هم في أكناف بيت الله الحرام يعني. مش قال لي في داعي أقول الكلام يعني، قال لي هذا منزلك الآن ماذا تحفه؟ قال لي هذه. فضحكت يعني. وحتى الذين يصلون في بيوتهم هم في أكناف إما في الكعبة، إما في المدينة المنورة وهكذا.
وأرض الله الحرام كلها يعني، بقاع ومكان طاهر يعني. فقال لي هيهات هذه وتلك ايش الجابة مع بعض يعني. فضحكت فقال لي لا عليك يعني. وكان يذهب لصلاة كل صلوات الخمس يعني، ما عدا بس الفجر أنا كنت شوية يعني أعمل عليه، يعني حظر شديد يعني، حيث البرد وما إلى ذلك. غير ذلك ظهرا وعصرا ومغربا وعشاء، حتى الفجر برضو كان يفلت مني أحيانا. فقصدي أنه أولئك الكبار من آبائنا وأمهاتنا كذلك، يعني تلك المساجد العامرة بالعلماء خرجت جيل، خرجت جيل متسلح بالإيمان ومتسلح بالعلم والإسلام. أعود إلى المقالة. نعم كما قلت، الوالد كان يتابع خطوات جيئة وذهابا إلى المسجد العريق، أقرب أن يكون متمتعا بالاعتكاف منذ قدوم الشهر الفضيل وحتى يوم العيد، ويعود إلى المنزل في الغالب ليلا ونحن نيام، ليضع تحت وسادة كل واحد فينا بعضا من الحلوى. عرفت لاحقا أنه رحمه الله كان يشتريها من ماركاتو، السوق الإفرنجي الرابض، تحت هيبة المسجد الكبير. هذا المسجد مسجد الخلفاء الراشدين الذي بني عام 1900 حقيقة يعني. هذه معلومة. الكاتدرائية، الكاتدرال يعني، بنيت 1927. وإذا نظرت إلى مساحة المسجد ومساحة الكاتدرائية في قلب العاصمة أسمرة، يعني يمكن 30 مرة يعني قدر مساحة المسجد. ما شاء الله يعني، الكاتدرائية والمسجد. ودائما نحن نظرتنا كمسلمين هي نظرة قاصرة يعني نظرة قريبة كده بس يعني. عندما كان المسلمون يؤسسون هذا المسجد 1900، حتة صغيرة، بعدين طبعا بني وأحدثت فيه أشياء كثيرة، يعني كان المسلمون أصحاب مال وجاه ومكانة وقدرة اقتدار كامل يعني. كان يمكن أن يشتروا 20 مثل هذه المساحة، مساحة المسجد الملحق به المعهد الديني الإسلامي ومكتبة متواضعة صغيرة موجودة يعني. كان يمكن أن يكون المربوع ده كله شارع السلام. هذا المسجد موجود في شارع السلام في أسمرة يعني، الاسم الموجود فيه شارع السلام اليوم. كان يمكن أن يشتروه كله وأبعد من ذلك. لكن دوما نحن رؤيتنا قاصرة شوية يعني، ما بتاخذ استراتيجيات بعيدة المدى. وعلى ناحية مطلة على شارع كومبشتات وشارع الإمبراطورة الحرية، كان يعرج على مواقع الحلويات تلك بعد أداء صلاتي العشاء والتراويح وحضور مجلس الذكر للعلامة المصري الأسمراوي داي عصيد، والحديث الشيخ دمرداش. الشيخ دمرداش كان رجل مشهور يعني، جيل الوالد يعرفون هذا الشيخ كثيرا يعني. وكان الحداد برضو، وطرق كثيرة يعني، والذكر. يعني وكنا نسمع الوالد أذكار كثيرة صباحية بعد صلاة الفجر بعد ما يرجع من المسجد. آم، شرعت ببسم الله نظم ذخيرتي، بعثرة طه قد بدأت وسيلتي، وصليت بالحمد الجميل خالقي. وهكذا يعني. وكثير من الأذكار يعني. المفطر منا في زماننا ذاك، المفطر منا يلوك تلك الحلوى في صباح أسمراوي جميل، ما تلاقي تحت المخدة حلاوة. صحيح ربما تقول عزيزي المشاهد أنت تحكي عن ذكريات، وتحكي تقول طفولتنا ما كانت مفهومة وضائعة وما إلى ذلك، وأنت تلوك حلوى إيطاليانو يعني. كيف يستقيم ذلك؟ لا، أنا أتحدث عن
مجمل عن عموميات يعني الغالب في جيلنا كانت حياته التي ذكرتها، وليس هذه عشان موجودين في أسمرة. لكن في ذلك العهد، في ذلك الوقت أطلع من أسمرة شوية ما لا توجد حياة، مهددين بالأمن الإثيوبي والجيش الإثيوبي والاعتقالات وما إلى ذلك لكن أنا أحكي عن طفولتي في تلك المدينة وشهر رمضان المبارك الذي نفتتح به هذه الحلقة كمفتتح نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا ومنكم الصيام والقيام. وعندما يحين وقت الأصيل ترى الجميع وقد جلس القرفصاء في انتظار أذان المغرب. طبعا أجمل لحظة للطفل في رمضان إنه متى يرفع الأذان. الله، الطفل يعني بس منتظر هذا التكبير الإلهي. ف وعلى الرغم عزيزي المشاهد إنه الأطفال في أسمرة والأطفال في المرتفعات عموما يبدأون الصيام قبل الأطفال في المنخفضات حقيقة. يعني هناك التزام. لماذا؟ ربما هو التحدي والتمسك بالدين أكثر، يعني حيث كان الصراع ولا يزال. أما أطفال المنخفضات فيبدأوا الصيام متأخرين شوية بعكس المرتفعات. لا تستغرب عزيزي المشاهد لو قلت لك إن الطفل من عمر 5 6 هو صايم في المرتفع، مع أنه الجو بارد، لكن ربما ساعده الجو إلى حد. وأحيانا البرد برضه يعني يصيبك بالجوع الأطفال ترى الجميع وقد جلس القرفصاء في انتظار أذان المغرب لنحتسي شيئا من الشوربة الرمضانية المخلوطة باللحم والبهارات اليمنية، مع التهام شيئا من السمبوسة واللقيمات وأطايب أخرى. ثم يأتي النعاس بعد ذلك، الشبع الرمضاني الدسم. هذا هو الذي أتذكره من رمضان أسمر في حياتي الأولى. أما رمضان أسمر الأخريات التي عشتها 17 رمضانا بالتمام والكمال فلها مشهد مختلف تماما سآتي بسردها ربما في الحلقات حسب كم شاموا كما يقال في أسمر حسب مقتضى الحال تعرفت على الشيخ رمضان بمدينة أغرداد. في أغرداد الرمضان أخذ شيئا مختلفا إلى حد ما. أنا إن شاء الله لو لقيت مسجد أغرداد في الأرشيف الصور سآتيكم به. ولكن هذه قناة سلام الإعلامية المباركة عزيزي المشاهد، وأنتم تتابعون أولى حلقات شهر رمضان المبارك لهذا العام. أعاده الله علينا وعليكم بالخير واليمن والبركات. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا ومنكم الصيام والقيام، ولا تنسونا من صالح الدعوات. فأقول تعرفت على الشيخ رمضان بمدينة أغرداد بعد أن حملت إليها طفلا لا يتجاوز عمره ال5 أعوام إلا قليلا، وفقا لشهادة الكبار من آل شريف. وشيئا فشيئا بدأت الذاكرة الطفولية في تدوين المشاهد تسجيلا رقميا فيما أزعم. يبدأ المشهد من تساؤلات مجتمع الأطفال في حلة السودان 200 رمضان، حيث ارتع الصبا متى سيحل رمضان. وكنا نقول باللغة العربية الخليط بين اليمنية والسودانية والإريترية. ففي لغة إريترية يمنية، في إريتريا في لغة عربية إريترية. يعني إيش تشتي، إيش تبغى، ما تمشي وما تجي، هي فيها أصول يمنية، لكن هي اللغة العربية الإريترية. متى سيحل رمضان؟ سؤال يأتي عفو الخاطر من الأطفال. 200 رمضان وندخل، لكنه في لكنة طفولية مرحة، والكل يكاد يقسم بفالق الحب والنوى أنه سيبدأ في اليوم الفلاني. والبعض يدخل حلبة رهان لا يتجاوز تحديها 5 أو 10 قروش،
حيث كان البر. الله البر ذاك يعني اسمه ذاته كان فيه رحمة حقيقة يعني. 5 قروش ولا تعريفة أو 10 قرش، أو لما يديك الحركان مثلا أو قراب مثلا بالتقريد وحركان بالتقرينيا ل 25 قرش. لا إله إلا الله. يعني أول إذا أداك بر، طبعا بر هذا ذلك الأخضر الأشبه بالدولار الأمريكي، تعمل يعني بلغة الطفولة تعمل حفلة يعني. وخلاص أنت من مثلك يعني. لم أجد مسجد غرداد عزيزي المشاهد، لكنه واصل الحديث يعني. وهي رأس مال تم ادخاره ليوم كريهة. طبعا 5 و10 قروش أحيانا أنت بتخط ليوم كريهة أو سداد دين يعني. قليلون منا يبرون. تدخل سكوميسا يعني، اللي هو سكوميسا حتى ونحن في غرداد كنا نقول تدخل معي سكوميسا، يقول لي سكوميسا يعني ريان تحدي يعني. رمضان حيكون يوم الخميس؟ لا، حيكون يوم الجمعة. وانت ما عارف انه صوموا لرؤيتي وافطروا لرؤيتي، فإن غم عليكم فأكملوا عدة شعبان 30 يوما. هذه طبعا متأخرين عرفناها، ولكن طفوليا نقول يوم الجمعة ولا يوم الخميس ويوم السبت وهكذا. فتدخل في سكوميسا. قليلون ففي السكوميسا، إذا في الرهان إذا ذاك فاز بقرش بتعريفة 5 سنت وهكذا، فقليلون يبرون بقسمهم، وكثيرون تمسح رياح بركة قسمهم. رياح بركة دي ما تمسح أي حاجة، كما مسحت ذاكرة أشياء كثيرة يعني. وما أكثر ما مسح مننا عمدا أو حمدا، أو تذوبها حرارة الطقس الأغردات اللافع. الأغردات دي فيها بقى الجو. لا إله إلا الله. صيامهم مضاعف وأجرهم مضاعف. صيامهم صعب وأجرهم مضاعف بحول الله. وبعد ثبوت هلال رمضان خلاص. وكيف يثبت هلال رمضان؟ الأطفال الرابحون في الرهان يرقصون كما يرقص العريس ليلة زفافه. كلنا نشرئب إلى مكان محدد، ويصيحون ملء أصواتهم التي اشرأبت نحو مئذنة المسجد الكبير في المدينة الشامخ على ظهر أرض مرتفعة. يعني يتوجهون توجه إلى ذلك المسجد العريق. نعم عزيزي المشاهد، أنا بحثت والحمد لله وجدت. فعملت وقفت التسجيل وبحثت على المكتبة. هذا هو مسجد مدينة غرداد كما تقرؤون هنا، جامع غرداد. هذا الجامع بني في الستينيات يعني، وبناه الإمبراطور هيلي سلاس. بينما حكومتنا الرشيدة دي يعني حتى اليوم لم تبني مسجد في أرض. سبحان الله. فالإمبراطور هيلي سلاس وكان مكتوب ونحن أطفال وأنت تركب السلالم. وأجمل مسجد في إريتريا هو مسجد مدينة غرداد. يعني موقعه وطريقة بناؤه والمواد الخام الذي فيه، يعني بناؤه أجمل من حتى مسجد الخلفاء الراشدين. بناؤه تقريبا 62 64 شيء من ذلك. ومكتوب كان بالأمهرية هذا المسجد هو هدية من جلالة الإمبراطور هيل سلاسي ملك الملوك. مكتوب كده بالأمهرية فقط يعني. و... والملك لله وحده. فعموما أعناقنا كانت تشرئب إلى هذا يعني. الرهان كيف يثبت؟ كلنا نتوجه إلى هذه المئذنة الطويلة، وأطول مئذنة أنا شفتها لحد اليوم يعني. فعندما تضاء مئذنة المسجد كما أقول في هذه الكتابة، ويصيحون ملء أصواتهم التي اشرأبت نحو مئذنة المسجد الكبير في المدينة الشامخ على ظهر أرض مرتفعة.
وهو إحدى عطاءات الإمبراطور هيل سلاسي المستحقة للمدينة الثائرة. وأراد أن يعني يقول لنا يا ناس بركة نحن معكم، مع أنه هو الذي ذبح المدينة ومدن كثيرة من الوريد إلى الوريد، ظنا من جلالته أن هذا العطاء كفيل بإخماد لهيب الثورة المشتعل حتى مقدم العقيد أمان عندوم الذي جاء خلفا وأسقط الإمبراطور مع مجموعة الدرك إلى المدينة مخاطبا أهلها في مرابض المطار بلسان عربي مزدانا بآيات قرآنية. أمان عندوم عندما أسقط الإمبراطور وهو الذي دخل عليه لوحده، الجماعة ناس أطنافه هذه على هامش السيرة يعني. أطنافه أباتي وتفربانتي وحتى منجستو كان متأخر يعني. فقالوا من يدخل لهذا الإمبراطور؟ والإمبراطور كان مهيب يعني. فأمان عندهم الإريتري الذي ترقى في الجيش الإثيوبي وهو جنرال عقيد ساعتها، جنرال حقيقة، قال له من أدخل إليه؟ فدخل عليه ونزع منه، قال له مع السلامة يا جلالة الإمبراطور. فاستغربوا، دهش طبعا، استهجن العملية. هذا الرجل والعياذ بالله كان يقسم باسمه الإمبراطور هيلي سلاسي. فنزع منه انتزاعا وقال له، وبعد ذلك دخل المجموعة، دخلت في صراع الثوار والضباط كما هو معلوم. فقبل أن يغتالوه والرجل مات ببطولة حقيقة، دافع وواجه في منزله إلى أن قضوا عليه بأسلحة ثقيلة عموما. فجاء من عندهم إلى مدينة أغداد 75 74 حقيقة، الإمبراطور انتهى 74. فزار المدينة وجمع أهل المدينة وتحدث وذكر الآية القرآنية. نحن أطفال طبعا ما مشينا، لكن هكذا ذكر لنا الآية: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار. تلاها كاملة، لأنه هو درس في الخرطوم ويعرف العربية والتجرينية والأمان يعني ما شاء الله. ولذلك اغتيل يعني، وكان عنده كما يقال انه داري يحل المشكله الاريتري بالطرق السلميه. وقال يا جماعه نحن هنا، على الرغم في زمنه برضه ولم يحكم الا شهر شهرين ثلاثه مش كثير. واسقط ذاك الى ان رست السفينه في منقسو الذي قادها 16 عاما حسوما. المهم العقيد الصنديد الذي قضى على عرش يهوذا ملك الملوك سليل ملك سليمان كما زعم هو، وصدقه صديقوه من حاشيته والشعوب، حتى بلغ مرحلة يقسم الناس باسمه والعياذ بالله وحياته، خاصة لدى الطائفة المسيحية في إريتريا وإثيوبيا على وجه التحديد. العقيدة مان عندهم الإريتري الأصل، والذي حكم عليه بالإعدام مبكرا في الصراع السياسي الذي شهدته إثيوبيا بعد الإطاحة بالأسد. عندهم كان يعلم دلالات الحديث باللغة العربية في مدينة الكفاح وبآيات من الذكر الحكيم. شعب المدينة الصامد دوما والشامخ، ولهذا الموضوع فسحة أخرى من البول. الحكم الفصل في رهاننا، نعود إلى طفولتنا. الحكم الفصل في الرهان، نحن الأطفال حول قدوم شهر رمضان أو خلافه، هو إضاءة المنارة الطويلة للمسجد وحواليها عرائسها الصفراء المنيرة على جنبات وجدران المسجد العريق. أول ما ولعت كلها جامع ولعها، وكنا نقول هكذا: ولع الجامع، ولع خلاص المئذنة. ويستمر وغالبا ما تعلو التكبيرات طبعا طوالي تتزامن مع الإضاءات. هذه التكبيرات من مين؟ من مكبر الصوت للشيخ أحمد مؤذن المسجد رحمه الله، شيخ أحمد إبراهيم. أخذ مهمة الأذان من أبيه،
وهو الذي ورث هذا العطاء الإسلامي لميقات الصلاة من والده المرحوم. ويستمر المهرجان، أي مهرجان الفرح الطفولي، بأزقة الحارة المذكورة، ليخرج الأطفال الطائعون الرابضون في منازلهم طوال أشهر عدة. يعني يطلق الآباء عقال أبنائهم، ربما فرحة بقدوم الشهر الفضيل، أو خوفا من أن يوصف ذراريهم بعبارات كنا نطلقها بلغتنا المحلية التجريت، فحواها: من أراد أن يكون من بين الشجعان فليخرج إلينا الآن، ومن رفض الخروج واللعب معنا فليظل قابعا كالأنثى تحت رحمة أمه، أو شيء من هذا القبيل. عموما يخرج الكثيرون من قدور أمهاتهم لنشاهدهم ليلا بعد أن ظللنا نراهم فقط تحت لهيب الشمس الحارقة، يخرجون كأنهم قد خرجوا من الأجداث كما تخرج العرائس. هذا مشهد طفولي لرمضان المبارك في إريتريا. تحدثت عن طفولتنا في أسمرة وأغرداد. عزيزي المشاهد، سأتوقف هنا على أمل أن أكون يعني الاستهلال كان موفقا، أتمنى ذلك، وإن لم يكن فاعذرونا، لأن هذا هو جهد المقل. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لنقدم لكم ما هو أهم وأفيد من ذلك. حتى ذلكم الحين نتبرك بهذه الآية المباركة. يقول الحق سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم إلى آخر الآية. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك. اللهم إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد والشكر على ما أنعمت به علينا وأوليت. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك التقى والهدى والعفاف والغنى عن الناس يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وعلي وانصر كلمة الحق والدين، وأهلك الكفر والمشركين أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اجعل لنا من أمرنا رشدا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا وعذاب الآخرة. ومتعنا اللهم يا رب أسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا يا رب العالمين. اللهم بك نستنصر فانصرنا، وإليك نلجأ فلا تطردنا، وعليك نتوكل فاجعلنا لديك من الفائزين. إلهي هذا حالنا لا يخفى عليك، وهذا ضعفنا ظاهر بين يديك، فعاملنا بالإحسان إذ الفضل منك وإليك، واختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين يا الله. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا
وركوعنا وخشوعنا ودعاءنا يا رب العالمين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. وحتى ألتقيكم أيها الأحباب في حلقة رمضانية قادمة، أسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقني وإياكم على طاعته وهداه، فهذا خير ما يتمناه المؤمن له ولأهله ولمشاهديه ولعامة الإسلام والمسلمين. تحياتي لكم، محدثكم أحمد شريف من قناة سلام الإعلامية المباركة. حتى ألتقيكم، إلى لقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.